تدخلي cosmétique ويقابلوك كامل هادو وما تعرفيش وين راهو اللي تديه. سرحي حبيبتي، هادو الغلا والكوا وما يصلحوا لوالو، تاع فرفشه و Maybelline و volume، ما يطلعوا ما يخليوش فارتين شابين ويزيد يسيحوا. Tropical تاع Ruby Rose من بين les meilleurs mascaras اللي جربتهم، volume ويطولوا شفارتين وما يسيحوا. هادو داروا ضجه كبيرة بصح يغنشقوا لك شفارتيك ويخلوك في حاله ما يصلحوا الوالو، مع الوقت شفارتيك يطيحوا. هذا تاع Ruby Rose بزاف شباب وبزاف هايل، بصح فيه عفسه، كاين L3 و L7. L3 ماشي مليح، L7 هو المليح. ركزوا من اللور كي تكونوا راح تشرو. هادو غاليين بصح top du top، on dirait راكي دايرة extension cils تاع Too Faced، Maybelline و Essence. هذاك تاع Maybelline اللي راهو في الوسط هذاك 3 ايام 4 ايام ما يروحش، لو كان ما تنحيش بال démaquillant والله ما يتنحى. هادو بزاف هايلين بصح يمدولك غير le volume، ما يطلعولكش شفار.